عملية الاغتيال اللي صارت بالعماره، شنو يعني شنو الهدف من عندها؟ شنو التيار الصدري بالسلطة؟ التيار الصدري بالعملية السياسية؟ اليوم الموجود في السلطة اذا هو بالسلطة يغتال، لعند وين يصير؟ شو وقت يصير قانون؟ مو قالوا ثأر شخصي، مشكلة عشائريه ويا حسين العلاق. من اللي قال؟ انت شو مو تحكي لي بالحكي، شفت الحكي طلع على مواقع التواصل الاجتماعي لو شفته؟ ها اخذنا بثار العلياوي وهذا ما اعرف شنو. اذا تحاسبني حكي احاسبك حكي. صحيح ولا لا؟ التيار الصدري تيار منضبط. توجد هنالك آلية محددة وواضحة، وهو وجود السيد مقتدى الصدر الذي يمنع حدوث، وهو ده قال لا تتجرون. واضح يعرفها. هنالك وحدد، ما انا جاي اقول لك انا احلل بالخطاب، ايش قال سيد مقتدى الصدر؟ قال الانبطاحيين يريدون يجروكم من هاي المنطقة، يريدون يغطون على مسألتهم. انا ناقل عن السيد مقتدى الصدر.